لبنى ابيضار. لبنى ابيضار كتجيني لا علاقة لها بالتمثيل، ما يمكنش بنات غير تعدات على التمثيل المغربي ونزلات لواحد المستوى اللي ما كيستاهلش. الدراري نفهم، البنات ما ايوا صافي خسرت الصورة ديال المغاربة والمغربيات. personnellement زعما نهضروا على البنات. لبنى ابيضار، وبالنسبة لنا حنا مغاربة عرفنا عليها السمعة السيئة. واحد الناس اللي انت كتعذب على قبلهم وانت كتحسبي راسك féministe وكتدافعي لهم على قوانينهم وكتقاتلي على قبلهم. je comprends، انا مصدومة والله ما تيقت بصح، فعلا تصدمت. je comprends pas، ملي يكون الدراري كنفهم، ولكن باش بنات ça fait mal au cœur شي شوية. ملي كيجي شي واحد كيتهجم عليك ما عنديش مشكل، ولكن انتم اش بان لكم؟ شاركونا الاراء.